أشرف السيد عبد السميع سعيدون والي ولاية برج بوعريريج على زيارة عمل وتفقد يوم 20 من أفريل 2016، عاين خلالها مختلف الورشات والمشاريع المفتوحة عبر بلديات العناصر باللايمور برج الغدير وراس الواد. استهل سيادة الوالي زيارته بمعاينة أشغال إنجاز الثانوية الجديدة ببلدية العناصر التي تعرف تأخرا في الإنجاز، حيث شدد على ضرورة التدارك، كما أبدى بعض التحفظات حول العيوب المسجلة في أشغال الإنجاز. مخدوم مليح، انا اخزر الداخل، اخزر ال crépissage هذايا باين، نحي ال maçon ماشي مليح، وانت ما تعرفش ال maçon مليح ولا ال maçon ماشي مليح. مش يراقب، اخزر ال bureau d'études تاعك واش يراقب. شوف الحيط، شوف الحيط، اخزر في الحيط كيف يلعب يموج، شوف شوف اخزر، روح طلع لي منها، تشوف من الحيط كيف تشوفوا من تحت وداخل وخارج وداخل وخارج حتى لفوق، un zigzag في الحيط. Vous allez tout reprendre. حتى يجيك الوالي يقول لك reprenez، رانا داير équipe. حتى يجيك الوالي يقول لك reprenez. شوف تسقم روحك، والله العظيم غير نقلعك الرايك نمحيك من قائمة المقاولات تاع البرج، راني نقول لك. وال directeur vous le prenez، ديروا في liste orange. المحطة الثانية من الزيارة قادت السيد الوالي إلى بلدية باللايمور، أين وقف عند مشروع إنجاز الثانوية الجديدة، مشددا على ضرورة بذل مجهودات إضافية مع تدعيم الورشة بالعمال قصد إنهاء الأشغال في الآجال لا تتعدى شهر جويليا. هنا برنامج كمل لي lycée خير، عندك كلش راك وحدك. Si vous terminez d'ici mois de juillet, si vous terminez et vous terminez avec un travail parfait, je ferai de vous un modèle في الولاية. انا عيط لك وندير لك تكريم خاص. وعلى هامش الزيارة ذكر السيد الوالي المنتخبين المحليين بضرورة تحمل مسؤوليتهم اتجاه المواطن والمشاريع التنموية التي تعطلت بفعل الصراعات الهامشية بين الأعضاء. ربي يسهل عليكم، نهار اللي نجي لكم على باللي مر قدام الشعب ولا غير نمرمدكم، ولا غير نمرمدكم، نعطيكم الدراهم انا تبلوكي ولادكم، انا هذه تاع ولادكم. عيط لهم قال هذه c'est une opération prioritaire، يدبري هكذا. وببلدية برج الغدير عاين السيد الوالي مشروع إنجاز الثانوية الجديدة، حيث أبدى السيد الوالي العديد من الملاحظات والتحفظات في إنجاز المشروع. يجيك البيرو هنايا، يجي ها؟ يقدر يجي محشور شوية ما يتحركش. عندنا ال marbre هذاك نديرو عنده. بالي على بالي مانيش نهضرك على ال finition. ايه زدت على الاقل حبه، خلي المعلم سيدي يسيركي librement. وعند معاينة الأشغال مطعم الثانوية ثمن السيد الوالي عمل المقاول. Rien à dire, c'est du parfait. خرج لنا غير les paillasses تاع les potagers، خرجهم مليح برك في les finitions هكذا. كي تجي تكوبي برك باينة بلي بو كاسكيطه هو اللي يخدم كلش. Contrôle معايا. اه باين. Les marbres اللي جبناهم. باينه كي تلقى واحد كبير يخدم خدمة مليحة. C'est un travail parfait، بارك الله فيك، ça fait plaisir كي تصيب واحد حاجة كيما هكذا، ça fait plaisir. وببلدية رأس الوادي استهل زيارته بمعاينة أشغال حصة 200 سكن ترقوي مدعم، وحصة 100 سكن عمومي إيجاري، و400 سكن بصيغة البيع بالإيجار، حيث اشتكى المرقون من ضيق الوعاء العقاري الخاص بالبلدية. وبهذا الصدد أجاب السيد الوالي بزيادة عدد الطوابق في العمارة الواحدة. نلعبوا R+1، R+2، R+3، طلع خلي الناس قادر نكون خلي الناس تبني على روحها، ما عندناش وين نبني. ها؟ ما كاينش مشكل، ما عندناش مشكل. في ال poste il faut les prévoir من قدام، دير R+7، R+8، R+10. كيما في البرج، علاه نبني R+4 و R+5؟ علاه؟ كما زار السيد الوالي أشغال المسبح الأولمبي الجديد وترميم الملعب البلدي، حيث شدد على ضرورة الإسراع في استكمال المشروع. راسك انا الحيط من الطرف لهيها 15 يوم، ال renforcé يخدم في الليل، يخدم في النهار، جيب لي girafe، ربي يسهل عليك. هذه حاجة واحدة. ثانيا le grillage intérieur. Oui. اتصل بال DJS ودير الشبيبة والرياضة، يوري لك الموديل. هم خدموا به ستاد تاع حماديه، il faut faire le même grillage. وبالعيادة المتعددة الخدمات عاين السيد الوالي مختلف الأجنحة والتجهيزات. وبعين المكان اشتكى سكان حي القلاليز من مشكلة التزويد بالمياه، وبهذا الخصوص أمر السيد الوالي بضرورة حل المشكل. Je mets le subdivisionnaire. On va voir s'il y a une possibilité de renforcer هذه la zone هذه. كاش adduction فايته تاع 200 متر، 300 متر، on lance rapidement، on pique، ومن بعد يرحم ربي هكذا، ونعاودوا نديروا la manœuvre de distribution en attendant. وبمقر البلدية زار السيد الوالي المصالح البيومترية والحالة المدنية، وسلم السيد الوالي دفعة من البطاقات البيومترية لطلبة البكالوريا. شوفي يا بنتي، هذه يسموها بطاقة إلكترونية، نتمنى برك ما تضيعيهاش، لأن هذه مش كيما الورقة الخضراء تاع بكري، كانت شوية رخيصة، طبعا تاعها ساهل. 30 اورو بما يعادل تقريبا 600,000. هذه راهي عندها ثمن، ماذا بك تحافظي عليها، ديري لها une petite pochette وديريها في ال sac، ماشي تقيسيها. انتم البنات بالك شويه، هذوك يضيعوا كل شيء. بالبركه عليك، سمعتي؟ وتأتي هذه الزيارات في إطار دفع التنمية وتحسين مستوى الخدمات في مختلف بلديات الولاية.